السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ عيد مبارك سعيد. هانتي اختي، اليوم النهار ديال العيد، ما عرفتش الفيديو فوقاش غيتحط، المهم انا كنصوروا اليوم النهار ديال العيد. دابا لقيتونا غادي نخرجوا وغادي نوجدوا معكم شنو غادي نلبسوا. هذه الجليليبه ديال بنت اختي، جاو عندنا يدوزوا معنا العيد، سالينا شغالنا وقلنا نخرجوا بحال في العشيه. هانتوما هي زوينة بصراحة الجلابه، شوف فنه واعرة، عجباتني بصراحة، نخيط بحالها كميمات. مع هي باباها خياط، صغبالها بالسروال داكشي زويون وازرق هكا بالسريويل. خلاص الصباط راها لابسه بلا ما نحيدو، وغدير معها هاد ال bandeau هذا. الرويحه، السلسلة، كلشي على ال sac. هذه هي اللبيسه، هذه اللبسه الاولى. ندوزو للبسه الثانية. الصباط راه مسكينه سمعتني ملي قلت لكم حيداتو الصباط بحال ال sac، ها هو الصويك عجبني بصراحة، كلشي زوين. دابا ندوزو للبسه الثانية ديال اختها. هذه الجلابه الثانية حتى هي ديال بنت اختي، بنت اختي الصغيرة، وهذه الكبيرة. هذه في الموف والاخرى في الازرق، زوينين، نفس الخدمة نفس كل شيء. ها نتوما زوينة، جاية من الكميم بحال هكا، من الكتف خدمة بحال هكا. من هنا عاد انا نخدمها لها بالعقيق، فيما نبغي نصور كيجيو الميساج. ها نتوما وحتى هذه بالسروال، هو السروال ديالها. صراحة جاوهم فنين تبارك الله ما شاء الله. ايوا ندوزو شنو غادي تلبس معاها هاد السنيسله هادي. هانتوما بصراحة حتى هي زوينة. هانت هادي السنيسله نحطوها هنايا. هادو الخويتمات ديالها، كل صباح كتلبس فيه 3 خويتمات ديالها. هذا الصاك هانتوما، ونفس الصباط بحال ديال اختها، بحال كيلبسوا بحال بحال. صافي بلا ما نوريكم شنو غادي تلبس معاه، صافي بلا ما نوريكم داكشي اللي في الصاك لداخل. الصبيبيط هو هذا. صافي دابا بغينا نخرجوا، غادي نوريكم اللبسه ديالنا وهما راه غادي نبين لكم لابسينهم ان شاء الله، الا انني ما غاديش نبان، ولكن غنوريكم شنو غادي نلبس. وانا شنو غادي نلبس، هذا القميص ديال الجلابه اللي كنت قلت لكم ديال اختي، ولكن هنلبسها انا حيت اللبسه ديالي انا جاتني كبيرة، ديتها عند الخياط نقصها. دابا مشيت لعندو في الصباح لقيتو ساد، ماشي في الصباح مع شوية ديك 12 ونص، مع داها له خويا، هو صاحب خويا دابا لقاه ساد كيصوني له ما تيجاوبش. صافي غادي نخرج بالشليليبه ديال اختي مع اختي، راه كنت وريتكم شنو لبسات. صافي نستعمل هاد الرويحه هادي اللي كانت جاتني cadeau، بصراحة كتعجبني حيت جاتني من عند خويا، خويا عزيز عليا، كان هو اللي شرا لي هاد ال cadeau وديالها. الله الا مازالين مسدودين، مازال ما فتحتهمش. صافي هو كتعجبني هادي. هانتوما هي بالنسبة للبنات اللي بغات تسكرينيها، غزاله واعرة، قربات تسالالي. دابا نولي ناخذها، ما غالياش بزاف، غير 130 درهم دايرة. ايوا صافي وغادي نستعمل هاد الحلقات هادو هما اللي جاو لي مع الجلابه والسلسله وال bracelet. عاد غادي نمشي نقلب عليهم فين تالفين لي. هذه هي اللبسه ديالي، هذه اللبسه ديالي. دابا ندوزو للبسه ديال مرات خويا عاوتاني. هذا راه القميص ديال الجلابه وهذه الجلابه. صافي وهذا الشيء اللي غنستعمل، بارك داكشي طبيعي. وهذه اللبسه ديال مرات خويا، السنيسله بحال هكا، خاتمها ديال ال mariage هانتو كيف ما كتشوفوا، القميص ديال الجلابه، الشال الجلابه انا نسيت ما صورتوش معاكم، الجلابه ديالها قصتها لها بنتها، كانت مشات تبارك لامها العيد الصباح، كانت بنتها كتاكل كوجه قصتها لها منا. هانتوما هي هذه الجليبه ديالها، حيت هي في الصباح مشات عند امها. ايوا دابا صافي قلنا نخرجوا ملي جاو بنات اختي عندنا. ايوا كانت هذه هي اللبسه، ونخرج نكمل معكم الفيديو في الطبيعة برا تشوفوا اللبسه. لا ما صورتش معكم الطبيعة، صور لكم هي الجليبات كي جاو، ولكن انا مرات خويا بطبيعة الحال ما غاديش نبان، ولكن البنيات صغار غنوريكم الجليبات ديالهم فاش تلبسوا كي جاوهم. يلا ديري ال sac، ديري ال sac كيما كنتي دايرة هذا. ها بغيت نشد لك الوجه. هذه اللبسه ديال لاله مروه، نتوما كيف ما كتشوفوا. ايوا صافي انا غادي نقطع الفيديو، وما تنساوش تقولوا لي كيف جاوكم الجليلبات. هادو هما المشتريات، هي اللبسه ديالنا، ال outfit ديالنا باش غادي نخرجوا وصافي. وقبلوا على هذا الفيديو واخا فيه الصداع والصوت. ويلا دابا نخليكم باش انا بحرا نمشي نقاد راسي ونلبس. يلا مع السلامة، bye bye.